والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسمكم جميعا نهنئ أخونا قيصر الجبوري بحفل زفافه، وإن شاء الله يا رب بالرفاه والبنين يا قيصر. من يداعب محبتي، من يداعب محبتي ماكو داعي. قيصر من يداعب محبتي ماكو داعي، ورد الدعوة تلمه ماكو داعي. اصرخ ليش احبك ماكو داعي، صرخت هواي ما حد رد علي. وشجاك تغيرت ما كان راضي وياك، ولا صدري عبالك كان لك فرشه. وشفت طبع الهدوء تعلي صوتك ليش قوة وياي، يعني تدور الحرشه. قبل من نشتهيك اشفافك تمر طير، وتلاعب روحي قوة بضحكة وبنغشة. وهسه من اشتهيتك كان صرت ذبان، من يوصل شفافك رأسا تكش. برجك لو على مو زوده يرجع ليك، زوده على البناه وما اخذ قشه. طابوقك سنيني ومايك من العين، واسمنتك جرح بس المهم مشي. وشبابيكك عيوني اجتافي علوك صار، ومصعد نفس قلبي وعطر بيرشه. اذن علوك بكيفي وروحي لو تغتاب، برجك من بنيته بلحظة تفرج. اذن علوك بكيفي وروحي لو تغتاب، برجك من بنيته بلحظة تفلشه. ظل العب بكيفك طير فوق الغيم ويا طيور ربك لو ردت غبشه. وعلى ايش ما عليك تعوز هاي القاع، لابد فرد يوم وحصرتك عطشه. وترد مكسور خاطر من يجيك الليل، طبع الطير لازم يرجع العشه.